راك دير الفتنة بين الجزائر والمغرب. كندير الفتنه؟ وترى الفتنة هي اللي كيدير تبون، الفتنة هي اللي كديروا في الجزائر، الفتنة هي تفرج في الخبار ديالكم ديال قبيلة كتسب في المغاربه. حكينا على الموضوع برك تاع الجنسية السياحية برك اللي درتوها في المروك. الجنسية السياحيه؟ اه. عمركم سمعتوا الجنسية السياحيه؟ لا. اش غنزيد مع هذا؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم وأهلا بالجميع. مرحبا سيدي. سمعتك يا أخ رضوان تكلم على الصلاة، أنا حبيت تفسر لي كيفاش ماكرون وكيفاش اليهود المغاربة يصلوا في المسجد محمد الخامس. علاش اليهود 300 يهودي مغربي يصلوا في مسجد محمد الخامس؟ فين هاد مسجد محمد الخامس؟ شو مدينه؟ فين؟ ما على باليش انا، انت اللي تجاوبني، قعدت انت تعلم بالجزائر ها؟ مسلم؟ الحمد لله، من يقول اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله. سؤال بسيط. على انتم ربي يبارك، انتم كلكم مسلمين في المغرب، 35 مليون، 35 مليون مغربي كلكم مسلمين. انا غنجاوب. والله العظيم لم يوجد 35 مغربي كلكم يهود. عندكم سؤال بسيط، سؤال. يلا تفضل تفضل تفضل. بسيط جدا. تفضل تفضل تفضل. انا كي نشوف واحد انسان يقول لي بان توجد، يا كي تشوفني واحد انسان يقول لي بان الكعبة في المغرب نقول لا اله الا الله محمد رسول الله. تفضل. لا اله الا الله محمد رسول الله. غير اسكت، غير سؤال بسيط، انت كمسلم بسيط جدا. من يعني بسيط، انا بسيط من عائلة بسيطه، نعم بالطبع. السؤال اللي بسيط. السؤال اللي بسيط، تفضل. القرآن الكريم كتابنا نحن كمسلمين شحال فيه من آية؟ كتاب تاع المسلمين شحال فيه من آية؟ أنا نعطيك الجواب، ما عرفتيش؟ تفضل. عارف الجواب ولا؟ عرفت أنا، بصح أنا راه نجاوب. تفضل. جاوبني. تفضل. جاوبني. لا قلت انت تفضل. تفضل يا سيدي جاوبني. ماشني مجاوبك انت، كيفاش قصيتي لي الهضرة انا وبعد نجاوبك؟ يا انا انت تقول لي انا نعطيك الجواب يا سيدي. فيه 100. يلا الله يبارك، على بركة الله، على بركة الله. ركز معايا، ركز معايا. فيه 114 صوره. شحال قلت لك دابا؟ 114 صوره. الصور كلهم كيتبداو باش بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل انا نسمع فيك، تفضل. نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. انت مسلم؟ البسملة. شحال كاينه بسم الله الرحمن الرحيم؟ الرحيم في القران شحال من سورة كتبدا بسم الله الرحمن الرحيم؟ سهلة. نعم نعم. انا دابا ركز معايا اش قلت لك. شحال كاينه من سورة؟ ياك انت مسلم؟ والله ما سمعتك، عاود السؤال، ما سمعتك. كاينه من سورة، كاينه قلنا 114. انا دابا انا كنجاوبك. والله ما سمعتك يا الاخ رضوان. هل كاينه من سورة في القران الكريم؟ كتب على خاطرك ماشي مشكل. نعم نعم تفضل. شحال كاينه من سورة؟ ما سمعتكش مليح، هاي تقص الهضرة. كاينه من سورة، الهضرة تتقص بزاف. هل كاينه من سورة في القران؟ يا الهضرة يا خويا، الهضرة تتقص بزاف. هاي دابا هانا شحال كاينه من سورة في القران الكريم؟ 114 سورة. قلت لك، قلت لي باش تبدا السورة قلت بسم الله الرحمن الرحيم. كاينه من سورة كتبدا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. آمين. شحال كاينه؟ باش ما فهمتكش أنا واش تقصد. ودابا دوختك. شحال كاينه من سورة في القرآن الكريم كتبدا بسم الله الرحمن الرحيم؟ أنت مسلم وأنا مسلم. كاينه سورة الفاتحة بوحدها. قل أعوذ برب سورة الفاتحة. كاينة سورة الفاتحة هذه تبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. OK أخويا، اتفق معك أخي، اتفق معك، اتفق معك. تفضل تفضل. كتقول على المسجد قبيله، اش كنتي كتقول علينا؟ مسجد محمد الخامس تاع اليهود المغاربة اللي يصليوا فيه. متفق معك اخويا، متفق. قلت لك علاش الملك محمد السادس يستقبل اليهود المغاربة في المسجد محمد الخامس؟ غنجاوبك لما تمشي تحفظ بعدا، تعرف غير شحال كاينه من سورة في القران، وتعرف شحال كاينه من سورة كتبدا بسم الله الرحمن الرحيم، واجي نجاوب خويا ديك الساعة على الراس والعين. OK خويا، تحياتي، الى اللقاء. كتبدا بسم الله الرحمن الرحيم سورة واحده. المصحف الجزائري راه طبعو تبون، قال لك المصحف الجزائري كيدوز في التلفازه كيسميوه المصحف الجزائري. خليني غنزيد معاه صاحبي. واش انا غندير لكم؟ نقريكم الدين، نقريكم الثقافه، نقريكم التراث، نقريكم الجغرافيا، نقريكم الحساب، قريو وليداتكم في الجزائر الدين. راه وليداتكم في الجزائر ما تعرفوش الفرق ما بين اركان الايمان واركان الاسلام. نقائض الوضوء في الجزائر ما كيعرفوهاش. الناس كتعترف عامين وهما كيصليو جهة اسبانيا. مع الاول كيفاش كنتوا تصلوا؟ نصليو كيما مش مبني، نصلي كيما راه مبني دركا. عامين وحنا نصلوا لاسبانيا، الله يجعل ربي. بلع فمك انت برك، بلع فمك. طا طا طني. قريو وليداتكم الدين، بارك عليهم من الشمه، بارك على وليداتكم من الشمه. اخواني الكرام، بارك عليكم من الشمه. تحياتي. واش راك؟ لاباس؟ لاباس خويا، مرحبا بك خويا. لا، راح نطلع معك اليوم اخر طلعه، ما تزيدش تشوفني يا خلاص. علاش، غيقطعوا عليكم تا الانترنت ولا؟ لا، باش نقول لك باللي خويا رضوان دراهمك هادو تاع تيك توك كاع حرام، على بالك راك دير الفتنة بين الجزائر والمغرب. كندير الفتنه؟ كندير الفتنه؟ وترى الفتنة هي اللي كيدير تبون، الفتنة هي اللي كديروا في الجزائر، الفتنة هي تفرج في الخبار ديالكم ديال قبيلة كتسب في المغاربه، الفتنة هي اللي كيدير فخامة الرئيس الجزائري اللي جاب واحد الربعه ديال قال لهم اجي ندبر عليكم ديروا جمهوريه. الفتنة هي اللي داير لك انت الرئيس في بلادك. بالمناسبه، في بلادك عندك دولة وانت ما على بالكش. الفتنة هي لما كيسبنا الاعلام الجزائري le matin، midi et soir. الفتنة هي لما يكون عندك في دولة عندك الغاز والبترول، والمدير سونلغاز كيقول لك الا تقطع عليك الضوء عندي لكم غلاف مالي، ماشي الا تقطع، اذا نقص لك الضوء. هذه هي الفتنه. الفتنة هي اللي دار تبون، اللي دار الفيزا على المسلمين. الفتنة هي اللي دار تبون اللي دار rond-point على المسلمين. الفتنة هي اللي دار تبون اللي هجم على المسلمين في 63 واللي طرد المسلمين في 75. الفتنة هي اللي دار تبون اللي شد المسلمين من 75 حتى 2002. هذه هي الفتنه. انا كندير لكم الفتنه، ندير لكم الفتنة في الجزائر باش تعرف راسك راك لا شيء، لا شيء، لا شيء. انت ملي عندك الضو اليوم كيتقطع عليك في الجزائر في ولاية ادرار وتطلع فرحان وتقول لي انا. انت منين يكون عندك الغاز والبترول وتبغي تحرق تمشي لاوروبا. انت اليوم ملي تشوف ولايات الجزائر كلها طاحت فيها 20 ملم ديال الشتاء، القوادس تسدو، كتجي الوقاية المدنية كتحل بالحديد. بغيت نوريكم الفتنة فين هي. الفتنة هي لما يكون عندك انت الشعب الجزائري كله مسكين كيضرب الشمه، كله ما لاقيش الخدمه، ال chômage، وكيتسنى المنحة ال chômage. هذه هي الفتنه. اما انا راه كندير لك الفتنة اخي الجزائري، انا راه كنحل لك عينيك. الفتنة هي لما تشد جثه ديال واحد في البحر مسكين، شدو تشد عندك من juillet. الفتنة هي لما تشد واحد في البحر وتسلخو. فتنة لعنة الله وعليكم الى يوم الدين. بالله عليك. نعم. بالله عليك الا ما دخل شوف لي التصريح ديال الوزير، نوريه لكم مباشره، نوريكم التصريح ديال الوزير ديالكم ديال الثقافة اش كيقول. بغيتو تسمعوا وزير الثقافة وتيكذبوا عليكم وتيقولوا لكم القفطان، لا القفطان اللي ديتيه. دابا انا قلت لك هادو ديالك، هادو عندك. جبد لي حرز واحد لبساتو امك، ولا سروال واحد لبساتو امك، ولا فتله وحده، ولا حرز، ولا رديف، ولا مساوس. هذا عندكم التراث ديالكم، واش بدوه ليا وريوه ليا. دابا انا الا درت تحدي معاكم وقلنا المغاربة طلعوا، غيطلعوا كلهم يوريونا قفاطنهم. انا غنتحداكم دابا في الجزائر واحد فيكم يطلع يورينا هادشي. وانا هادشي علاش طلعت عندك، بغيت نقول لك اليوم live كامل وشامل، يعني برعاية المساوس والنقش. يكفي اعتراف اليونسكو بهذا يعني التراث ديالهم، هذا هو اللي كاين، هادشي اللي كاين. بالنسبة للقفطان، انا اللي كنتحدى اي وحده، انا دابا وما عايشاش في المغرب، ونحل الماريو ديالي وتوريني هي قفطان عند جداها كيف ما كان، اي ديكور كيف ما كان نقبلو من عندها، تقول لي هذا كانت كتلبسو جده، توري لي، نوريها ديال جداتي، توريني ديال جداتها، صافي هادشي غادي نقدر نقول. اش منها؟ اما تبقى يا خو ما كانش منا يا خو. مهم المساوس راه ديالهم، الحروزه راه ديالهم، والنقوشه راه ديالهم، يكفي يكفي، الله يخلف عليهم. كل واحد يهز حريرته، كل واحد يهز حريرته وقد بفعايله. الله يسهل عليك اختي. تحياتي. الله استعرب بيه. احكي لنا على الموضوع برك تاع الجنسية السياحية برك اللي درتوها في المروك. الجنسية السياحيه؟ اه. دابا نحكي لك عليها. احكي تحياتي. لنا على السفير تاع اسرائيل. تحياتي تحياتي. بركه. عمرك سمعتوا هذه الجمله؟ عمركم سمعتوها في العالم؟ لا. الجنسية السياحيه. بركة الخوت، الله يجعل واحد البركه. الجملة اخويا رضوان، قريتيها هنا ولا ما قريتيهاش في الجريدة الرسميه؟ بركة عليه بركه. اش غنزيد اكثر من هادشي؟ لا والو، الا ما قريتش هذه الجملة ندير لك انايا الروله. عمركم سمعتوا الجنسية السياحيه؟ لا. اش غنزيد مع هذا وهذا؟ بركه، وبقى نحيدوا الحوايج من الاخر.